واسلك ثاني مخرج. المطالبة لجوجل انه تحدث الخرائط عنا وتتفهم الوضع اكثر، يعني هذا هو اللي دفعني انه ابني التطبيق. ما فيش داعي انه احنا نروح نطالب اكثر شركات عالمية تيجي تتفهم وضعنا وتعملنا اشي بخصنا، بقدر ما انه احنا ممكن احنا نحل مشاكلنا والمشاكل اللي لها علاقة بالوضع الخاص فينا. بدنا نعطي درجة الأمان الممكنة المتاحة لكل الفلسطينيين اللي بدهم يتحركوا بين المدن في الضفة بدون ما يكون في إمكانية إنه يضيع، مثلا يدخل على طريق مستوطنات، يدخل على، وبالتالي ممكن يشكل خطر على حياته، ممكن يشكل مثلا حتى نوع من أنواع المخالفات أو الاحتجاز اللي بيصير وهيك.